السلام عليكم خوتي، كي العادة اليوم جاب لنا خونا Z1000 باش نمونطيلو GP ب les Y ونمونطيلو l'appareil تاع les modes كي العادة. ورانا بدينا له في les Y تاعو كيما راكم تشوفوا في la carte d'origine. ليساو عندنا les pots GP disponibles تاع Z1000 يطلعوا على Z900، تاع GSX-R يجو طوال شوية، هادو ما يطلعوا Z9 Z1000. والخدمة راكم تعقلوها كيفاش دايرة. ال Y démonta من الكادونزا بال collier، وفي les pots تبلاصا ب les ressorts كيما راكم تشوفوا، بعيدة على السنسلة، بعيدة على ال pied، كلش بلاصتو. وفي les supports تاع les repose-pieds d'origine. وانا بدينا له في ال mode تاعو، مونطيناه له. دوك نسمعكم résultat خوتي.